وبعد فترة دخل كلمها: ازيك؟ عاملة ايه؟ يا رب تكوني بخير. انا مش بخير، وحاسة ان عمري ما هبقى بخير. جوايا كلام كتير اوي نفسي اقوله، جوايا وجع وكسرة وآه ملهوش حدود. جوايا عتاب وأسئلة كتيرة عاملة زي النار اللي بتاكل روحي. جوايا حزن على نفسي وعلى قلبي وعلى حالي ملوش حدود. جوايا اشتياق ليك بحجم الدنيا، محتاجالك أوي، محتاجة لحضنك، محتاجة أطمن بيك ومعاك. جوايا حاجات كتير أوي أموت وأقولها لك عشان أرتاح ووجع يهدى. وبعدين عملت ديليت وكان ردها كالآتي: أنا الحمد لله بخير، أنت عامل إيه؟ طمنا عليك. أنا مش كويس، طول ما أنت بعيدة عني وحشتيني أوي. كل حاجة في بعدك ملهاش طعم ولا لازمة. وحشني صوتك، وحشني الكلام معاكي، وحشني أحكيلك تفاصيل يومي، وحشني أبتدي يومي بيكي وأنهيه بيكي. وحشني جنانك وضحكتك، وحشني إحساسي بالونس والأمان والراحة بوجودك. وحشني نظرة عينيك اللي بتطمني. وحشتيني يا ساكنة روحي ودلوعي. وحشتيني أغلى ما ليا، وحشتيني أحلى ما فيا. بعدين هو عمل ديليت وكان رده كالآتي: يا رب دايما تكون بخير. أنا الحمد لله كويس، كنت بطمن عليكي. خلي بالك من نفسك. تسلم يا رب، انت كمان خلي بالك من نفسك. سلام سلام. كم حد مننا بيحصل معاه الموقف ده بنفس النمط بالظبط؟ كم حد بيكون جواه كلام كتير ومش قادر يقوله، ويقول عكسه لأسباب كتير تخص كل واحد. بس اللي جرب الموقف ده عارف إن بيكون إحساس مؤلم جدا إنك تكتم مشاعرك وتحبسها جواك، سواء مشاعر حب أو مشاعر اشتياق ولهفة، أو غضب وحزن، أو عتاب وملامة، أو ضغط واحتياج. كتم المشاعر عموما إحساس صعب ومحتاج مجهود مضني عشان نقدر نعمله. ربنا يهون على كل القلوب اللي كاتمة جواها حاجات كتير، مش قادرة تبوح بيه ولا قادرة تتخلص منه.